السلام عليكم وصباح الخير عليكم. فريقنا الوطني الجزائري يقترب من تحطيم الرقم القياسي المصري، 22 مقابلة بدون انهزام. شفنا البارح الماتش. انا الماتش تاع البارح كنت نحوس على ربحة ولا nul، معليش، مهم هو الحلم، تحطيم الرقم القياسي المصري. شفنا البارح في مقابلة نقول متوسطة ولا تحت المتوسط، الله غالب، les conditions تاع الميدان كارثي. لعبوا على الزوج تاع العشية بزاف. المهم هو la qualification، qualifiينا الكاس افريقيا وهذا هو المهم، وموراها يكون ان شاء الله تحطيم الرقم القياسي اللي بحوزة مصريين. البارح الناس والمحللين وكاع الناس نخلعوا في ال contrôle تاع محرز. ال contrôle تاع محرز ديما يدير ال contrôle، هو موهوب في les contrôles والمراوغه اللي دارها هي. انا ما خلعنيش ال contrôle ولا المراوغه ولا، parce que محرز نعرفوه باللي c'est le maître تاع les contrôles. انا اللي خلعتني دير un contrôle de 40 mètres، la passe تاع بن رحمه وفي ميدان كارثي. هنا يبين لك باللي محرز يعني ينجم يلعب في كل ميادين، يلعب لك في التراب، في الرمله، في الثلج، محرز يلعب. ويا نعرفوا حنا باللي لاعبين تاع فريق الوطني اللي كانوا قبل ولا دروك ولا les joueurs techniques يكون عندهم ديما صعوبات في افريقيا، في ادغال افريقيا، que ce soit يكون ال terrain كارثي ولا على حسب السخانه وكاع يكونوا عندهم صعوبات. محرز لا، محرز انا j'ai remarqué باللي محرز ينجم يلعب في l'Afrique tout à fait normal، وهذه هي اللي البارح خلعتني، نقول لكم الصح، parce que un contrôle كيما هذاك avec la talonnade وفي ميدان catastrophique، il faut le faire خويا، faut le faire. انا ما نظنش ميسي كنت تحطه تماك غادي تتلف له البالون. زيدو ونلاحظوا محرز كي يجي l'équipe nationale يجي فرحان parce que يعرف باللي اللعابه يبغوه، المدرب يبغيه، il est bien entouré، على بها يمد. محرز صار لا كيما نقولوا الفلاح مع الارض، الفلاح الا ما تهلاش في الارض ما غاديش تعطيه، c'est tout à fait normal. محرز الا كان تحبه وتكون تبغيه يمد لك. محرز comme entraîneur كاع ما تقولهاش كيفاش يكون كيفاش يلعب ولا كيفاش يوزع روحه sur le terrain. محرز هضر معاه، motivé، ولا دخل وري لي اليوم شا عندك، يوري لك. هذا هو محرز. بالنسبة للحلايميه البارح راني درت لكم فيديو قبل وهضرنا باللي اكتشاف جديد. اليوم عندنا ثلاثة تاع اللعابة في هذاك ال poste، عطال، حلايمية وتاعنا الاخر زفان. دير اللي بكري حنا كنا نحوسوا عليهم هاد ال arrière droit، تعقلوا في وقت سعدان، سيا قديوره في هذاك ال poste، سيا مثمور في هذاك ال poste، سيا قادير في هذاك ال poste، وما لقاش. اليوم عندنا ثلاثة، وانا نشوف حلايمية هذا الانضباط التكتيكي تاعه غادي يروح بعيد ان شاء الله ويروح من هذيك ال championnat تاع بلجيك ان شاء الله. وهو راه من المدرسة الوهرانيه، من الفريق القلب مولودية وهران. نتمنوا له كل خير. هذاك انسان رانا جبنا عليه معلومات وكاع، قال لك انسان هذاك le jeune منضبط وناس ملاح ويخدم وهذا هو الاكتشاف تاع هذا العام، هذا اللاعب حلايميه. نتمنوا له كل خير ان شاء الله ومستقبل زاهر ان شاء الله، ويكون ان شاء الله منا لقدام يروح كاش. فرقه تكون مليحه ولا championnat تكون مليح. المهم زين ملاحظه اليوم الناس شفتهم في les pages ولا les grandes pages في الفيسبوك طايحين على مبولحي. الرايس يبقى رايس، الرايس يبقى رايس، مبولحي يبقى مبولحي وهو الرايس. ما نسوش شدار مبولحي، شدار مبولحي في 2014 ولا في هاد ال Coupe d'Afrique اللي فاتت. ما نسوش خيره. Les grands gardiens في le monde يديروا غلطات، نويا، بوفون، des grands gardiens داروا غلطات وما طاحوش عليهم. حنا الله غالب، حنا الجزائريين دايرين كيما هكا. بوحي ما نطيحوش عليه. Certes دار une faute و c'est tout à fait normal، c'est tout à fait normal. هذاك ال terrain جاي كاع محفر وكاع، الله غالب، هذه هي. ونتمنوا لفريقنا الوطني التألق منا لقدام واللاعبين تاعنا، وان شاء الله محرز منا لقدام يبرهن هذا الاصلع غوارديولا. Déjà راه الصحف الاسبانيوليه تكلمت على الهدف تاعه، بالك غادي ينومينوه باش يكون الهدف تاع العام ان شاء الله يا رب العالمين. و 1 2 3 viva l'Algérie. سلام.